عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير عليكم. هذا الفيديو خاص لواحد عنده حانوت، وحانوت هذا فيه هي مكتبة فيها كل شيء، فيها les jouets، فيها ال cosmétique، فيها الكراريس، فيها الماكلة كيما نقولوا حنا les friandises، وفيها الكازوز، فيها فريجيدير، فيها les comptoirs، فيها بزاف les comptoirs. دوك تشوفوا معايا هذا السيد هذا راه يدير في liquidation. بصح كي نقولوا حنا liquidation ماشي نعطيكم مثال، عنده كوتا تاع واسمو تاع الريحة، les parfums. عنده بارفان من 100 حتى 200 الف، وعنده des parfums تاع 10 حتى 15. ماشي واحد يدي تاع 15 ويخلي تاع 100. كي يدي البارفان يديها اوكل lot كامل ويدير له prix، يعمل له prix، هو اللي يعمل له prix وتفهموا في بعضكم. نعطيكم كيما ما كان خويا cosmétique، هذا فيه بزاف cosmétique، فيها les parfums، فيها les déodorants، فيها الصابون، فيها الماكياج، فيها هذاك. كان يقدر الواحد يدي غير les déodorants، بصح واش هو يدي les déodorants اوكل، ما يخليوش les déodorants غاليين ويدير له رخاص، يديهم اوكل، خاطرش راه liquider في الحانوت تاعو وعنده les étagères، عنده الاخر. دوك معايا دوك نسميكم بالواحد بالحاجة، و numéro téléphone تاعو تلقاوه تحت، ها مكتوب تحت numéro téléphone تاعو، اتصلوا به. راه جاي في القليليس في النوامر، جاي في قليليس في النوامر. ودوك نوريكم l'emplacement exact، يعني باش ما تغيب لكم ما والو. و numéro toujours تلقاوه تحت، يبقى ديما يمشي لتحت numéro تاعو. نخليكم numéro تاعو و l'adresse، l'emplacement، وقعدوا معايا في la vidéo. وكما قلت لكم الاولى كيما هذه la vitrine هذه فيها تقاشر، فيها les sous-vêtements تاع الرجال وتاع الاولاد الصغار كيما راكم تشوفوا. Bon، خلينا من les jouets، راكم تشوفوا les jouets ثاني، les jouets راهم ثاني راهم خارجين. دوك نوريكم les jouets cosmétique. هاو ال cosmétique واش عنده. Cosmétique نوريكم بالحاجة بالحاجة بالحاجه. ها واش عنده cosmétique. هذه l'armoire cosmétique، هادو les parfums، هادو les déodorants، كيما les déodorants هادي كل les déodorants، هادو تاني les parfums. وعنده les couches تاع الاولاد، تاع يعني couches، les couches bébé، les couches تاع كبار، تاع صغار. وعنده les pommades، عنده les pommades Nivea. المهم مكياج وخلاص. عنده قش تاع المولد النبوي او قريب بالمولود، المولود النبوي ما مازالوش يعني بزاف بزاف. ها اللي حاب يدير قش تاع المولد. ها هادو cosmétique، راني وريتكم cosmétique كل. ها هذا partie الاولى تاع décor et jouets. كي نقولوا décor et jouets يديو كل lot كامل، ماشي يخلي له نص ويخلي ويدي نص، يخلي الغاليين ويدي الرخاص. هادو بالنسبة les décors et jouets. كيما راكم تشوفوا عنده خيارك يا ربي. هذا السيد راه liquider في سلعته. وكي نقول liquidation نعطيكم مثال، هو شاري حاجة ب 10000 يقدر يبيعها حتى ب 9000، يهبط بها ب 1000 ويبيعها سلعته. يعني شراها هو بال gros ب 10000 يعاود يبيعها ب 9000، ب 9000 وي liquider قشو. Bon، بالنسبة ثاني هادو كيما راكم تشوفوا هذا كامل الحانوت تاعو، هذا كامل en liquidation. عندنا les cartables، وعلى بالكم بلي rentrée scolaire السنة les cartables غاليين، تروحوا تجوا لعندو هنا تلقوا des cartables رخاص هابطين في السوق. ها شوف ال cartable هذا واش باهي هذا. ها عند sac à dos صغيره، عندي une trousse و cartable. ها ليها لس. بالنسبة كيما نقولوا حنا الحوايج هادو ثاني، ها هادو تابعين les jouets يا خوتي. هادو ماشي نقول لكم نوريكم هكذا تديو هادي وحدها وتخليو القش، هادو تابعين les jouets. بالنسبة لل friandises، ها ارموار كاملة فيها الحلويات، فيها كل شيء. ها وموش périmé ولا، خاطرش الحانوت تو مازال الحال او يخدم او يخدم. ها هادو بالنسبة تاني كيف كيف للنساء. فريجيدير، غاز وساو بكل شيء، الدخان، ها هو الدخان، طابله تاع الدخان تاعها ومع تاع التكسيرات. حوايج électroniques كيما نقولوا حنا les portables، تاع les portables، des écouteurs وهذاك منها. ها نوريكم bien، ها باش تعرفوا بلي هادو كلهم liquidation. واحد كي يدي له كامل، ماشي يخلي حاجة ويروح لحاجة اخرى. يعني كي يدي بالخيط تاع الاخر بدا كلشي يمشي ولا ما يمشيش ما يهموش، هو هما ما يمشيو كل. ها حوايج تاع القراية، ها ثاني حتى حوايج تاع القراية كاينين. ها عنده بعد الحوايج، bon الكرارس ما عندوش بزاف بزاف، بصح هاو كاين باش تا واحد يديباني روحو. ها كيما راكم تشوفوا، ها l'élément هذا، ها briquet فيها البريكيات، ها bic. هادو تبعين les jouets كيما قلت لكم، تبعين toujours les jouets هادو. هذا تبعين الدخان، lot تاع الدخان. وان شاء الله ربي يجيب له سوق كيما راكم تشوفوا. ها تاع الحلويات ب les éléments تاعها بكل شيء. هذا كي تقول له هذا طون يقول لك طون وخلاص، ما يعاودش يفهم كدا كان حلوة وكان هذيك والله يا اخي هكذاك اخي. ها ما خاطرش هو déjà هو موش périmé، ولا تقدر تشوفوا les dates وتشوفوا كل شيء. la date مش حاجة périmée ولا حاجة، la date كاينه وتقدروا تقلبوا كل شيء. ها ب les étiquettes تاعها كيما راكم تشوفوا. ها يعني مش حاجة تاع. هذا هو الحانوت، هذا هو الحانوت كيما نوريكم. هذا اكواريوم للبيع، هذا ثاني aquarium buffet للبيع. هذا تاع الدار، هذا بريبري تاع الدار ويمشي. ما يمشي marche كلش. يمشي. L'aquarium اني قلت لكم même les étagères للبيع، راه كلشي للبيع، الحانوت كامل للبيع. واللي يحب يدي الحانوت كامل يتفضل، مرحبا به. ها في نهارو يصبح خدام. كيما راكم تشوفوا، ها هذا هو حانوت تاعو كامل. Bon دوك نوريكم l'emplacement تاعو وين جاي exact. كيما راكم تشوفوا هذه طلعه تاع دوار عياط، ماتيكو تاع دوار عياط، وهذا نوامر تاع تملا. ها هو جاي، ها وين جاي، ها التنده تاعو من الفوق زرقاء، ها وين جاي. وهذه تهبط ال village، هذه تهبط لتحت. هذا هو l'emplacement. وكما قلت لكم تلقاو numéro ديما لتحت، ديما لتحت يمشي. اتصلوا بيه، نعطيكم ال nom ال prénom تاعو، numéro téléphone، واتصلوا بيه ان شاء الله. السيد نظيف لاباس عليه. والحانوت كما راكم تشوفوا، ها راني عاود ندخل عندكم. ها هذا هو الحانوت، راه en liquidation، يعني liquidation تامة en général، كل شيء اللي فيه. المهم يحوس يفرغوا، يخلي غير ال carrelage والحيوط. ماذا به هو يخلي الحيوط وال carrelage. À part les lampes ماشي liquidation، هذا نقصروا. هاو les gants، عندنا les gants، عندنا كل شيء. هاو جاي شتا دوك، يعني ما شاء الله. ما عندكم بيار كيما راكم تشوفوا، يعني des jouets والله غير raisonnables هايلين. هاي واش نقول لكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عند فيصل، هاو اسمه فيصل. هاي السلام عليكم.